الصوص وحضرناها، توا باش نتعدى نحضر وباش نعملوا له الصوص نتاعو. donc هنايا عندي 3 pièces نتاع fromage triangle. باش نحطوا مغرفه مليانة موتارد تفوح على الاخر. باش نجيو هنايا باش نحطوا كيلة زيت، معناتها مقدار كيس، معاهم شطر كيس حليب. نجمو تستعملوا هذايا ال blender والا تستعملوا ال mixeur plongeur هذاك. donc هنا باش نركضهم مع بعضهم ومن بعد باش نشوف ونفوح كيف ما انا نحب. باش نحط فلفل اكحل، نجم نزيدو كليل، نجم نزيدو بابريكا. donc هذايا ال base نتاع ال sauce fromagère. باش نركضهم مع بعضهم ومن بعد نقول لكم 1 2 3 yes. رائحة ذكية. ترى نذوقو. تنجح. باش نحط توا ال bol نتاع الشيبس ونحط في وسطو الصوص، وهذه ال texture نتاعنا كيفاه جات. باش نحطها توا هكا في حاجة، نحط فيه.